مساء الخير على احلى واجمل متابعين في الدنيا، يا رب تكونوا بالف خير. النهارده كده جايه لكم بوصفه بنروح نشتريها من بره باسعار غاليه وما بقتش مضمونه. النسكافيه اللي هو الكوفي ميكس، واحنا كمان عاملين مقاطعه، وهو كمان بقى اسعاره غالية جدا جدا، هو والنسكافيه الاحمر. هنعمله مع بعض النهاردة بثلاث مكونات وبطريقة سهلة وبسيطة ومضمونة. عملت الكوفي ميكس، بودرة الكوفي ميكس في البيت عندك. جبنا كده نص كوباية نسكافيه بلاك، وجبنا كوباية لبن بودرة، وكوباية كريم شانتيه خام. طحنا النسكافيه بتاعنا شوية كده في المطحنة بتاعة الخلاط. وبعد كده هنبتدي بقى نعمل الطريقة بتاعتنا، ومعانا كمان سكر. لو احنا هنعمله التلاتة في واحد، بنطحن كوباية سكر بودرة، او بنجيب السكر البودرة الجاهز. وكمان لو هنعمل الكوفي ميكس ده صيامي، بدل كوباية اللبن البودرة بنحط اللي هو الكوفي ميد ده زي اللي في العلبة، بنحطه. بنبتدي نحط الثلاث مكونات كده مع بعض زي ما انتوا شايفين، بأسهل طريقة بثلاث مكونات بس، وهيكونوا موجودين عندك في البيت. وبطريقة سهلة وبسيطة عملنا الكوفي ميكس في البيت، او النسكافيه الاحمر الثلاثة في واحد. وبجد يا جماعة نفس الطعم بتاع الكوفي ميكس اللي في الاكياس، واحسن كمان وانت عاملاه في البيت وبطريقة مضمونة. لان احنا مش ضامنين الشركات دلوقتي، بقت يا جماعه في شركات تحت بير السلم بتعمل النسكافيه ده وتضربه في نفس الاكياس ونفس العلب، وبتعمله من بودرة السيراميك. وطبعا العميل او الزبون بيشتري على انه نسكافيه عادي، طبعا بيبقى مضروب بقى ومش كويس، وبيبقى غير ادمي للاستخدام خالص. بصوا، هو نفس كده الشكل بتاع الكوفي ميكس. وببتدي اجيب المطحنة بتاعة الخلاط وادمجهم كده دمجة مع بعض عشان كل الخليط يندمج كده مع بعض ويبقى ناعم زي ما انتوا شايفين كده. هبتدي احط في المطحنة شوية بشوية، عشان طبعا المطحنة صغيرة مش هتاخد نفس الكمية، مش هتاخد كل الكمية. ما تنسوش بقى يا جماعة تدعموني باللايك بتاعكم والاشتراك في القناة وتفعيل زرار الجرس للكل، عشان كل ما انزل فيديو تتفرجوا عليه. لان بجد دعمكم ده بيشجعني ان انزل معاكم فيديوهات، واللايكات بتاعتكم والاشتراك طبعا في القناة. وبفضل ربنا وبفضلكم يا جماعة ان شاء الله هنوصل مع بعض، واقدم لكم كل حاجة انتوا تحبوا تشوفوها عندي على القناة، وجبات اقتصادية ووصفات اقتصادية. بما ان احنا بقى الدنيا غلا والاسعار غليت، فبحاول اقدم معاكم على القناة حاجات اقتصادية تستفيدوا بيها، وفي نفس الوقت الاسعار بره بقت غالية جدا يا جماعة. كل حاجة بقت غالية، سواء بقى ادوات مطبخ، اكل شرب، الحاجات دي. فاحنا بحاول ان انا على القناة هنا يا جماعة ان انا اقدم لكم حاجات اقتصادية. بعد كده بعد ما طحنا بقى كل المكونات زي ما انتوا شايفين كده، بقى نفس الشكل بتاع الكوفي ميكس بالظبط، والطعم جميل ولا اروع زي ما انتوا شايفين كده. بصوا يا جماعة، بجد هو الكوفي ميكس بتاع بره زي ما انتوا شايفين. وهعمل معاكم كوباية وهتشوفوها طبعا، وبألف هنا وشفا على قلوبكم. طبعا الناس اللي زي حالتي بقى اللي بتحب تشرب النسكافيه هتعجبها الوصفة دي، وبثلاث مكونات وبطريقة سهلة وبسيطة. عملنا الكوفي ميكس في البيت. انا دلوقتي هعمل معاكم كوباية، حاطين كده معلقتين كوفي ميكس من اللي انا عملته بودرة النسكافيه، وهحط معلقة سكر. طبعا السكر ده حسب الرغبة زي ما انتوا عايزين طبعا. انا بحط معاكم السكر زي ما انتوا بقى ايه، كل واحد بقى وذوقه. انا بحط معلقة سكر واحدة. وبجد يا جماعة تشربوا احلى كوباية نسكافيه وانت عاملاها في البيت بايديكي وبطريقة مضمونة ونضيفة. انا بحاول على قد ما اقدر ان انا اعمل لكم حاجات اقتصادية في البيت وموفرة وانت عاملاها في البيت، لان بجد الاسعار بقت غالية جدا يا جماعة. والنسكافيه اللي بره ده ما بقاش مضمون. في شركات بتصنع النسكافيه ده تحت بير السلم زي ما بيقولوا، بيجيبوا نفس العلبة ويصنعوها ونفس الكيس ونفس الشكل بتاع الكوفي ميكس او النسكافيه الاحمر، وبيبتدوا ان هم بقى يعملوها من بودرة السيراميك. فانت طبعا مش بتبقي ضامنة غير لما تكوني مثلا ايه جايباها بقى من حد يعني مكان موثوق فيه، ماركتات كبيرة. لكن احنا عملناه هنا بنظافة في البيت زي ما انتوا هتشوفوا كده معانا.
وبجد يا جماعة نفسه هو الكوفي ميكس بتاع بره، وانت عاملاه بنظافة في بيتك. مش محتاجة بقى ان انت ايه تشتري تاني من بره، وهتوفري على نفسك. عايزة بقى تزودي في الكمية براحتك، بتجيبي بقى برطمان ناشف او اي علبة عندك، وبتبتدي بقى تحطي فيها البودرة بتاعة النسكافيه، وتاخدي وقت بقى ما انت عايزة تعملي، وهيبقى عندك كده احلى واجمل بودرة نسكافيه زي ما انتوا شايفين كده. وهتعمليها بأمانة ونظافة في البيت عندك، وبطريقة سهلة وبسيطة وبثلاث مكونات. ممكن أغلبية المكونات دي بتبقى عندنا في البيت، طبعا اللبن البودرة أو الكريم شانتيه الخام، مثلا تكوني عاملة تورتاية أو عاملة كيكة مثلا لولادك ومزيناها فتبقى عندك. النسكافيه البلاك ممكن تجيبي بقى ايه كذا كيس مع بعض كده. المهم تجيبي ايه نص كوباية نسكافيه بلاك، وكوباية لبن بودرة، وكوباية كريم شانتيه خام اللي هو غير محلى. بصوا يا جماعة نفس اللون ونفس الشكل، وبجد طعمه جميل جدا جدا، ما اختلفش كتير عن النسكافيه بتاع بره زي ما بتشتريه من بره، وطعمه جميل وانت عملتيه بطريقة سهلة ومضمونة في البيت. ودي كده بنقدر نحطها بقى في اي برطمان عندنا، يكون برطمان ناشف، وبنشيلها بقى نستخدم منها في البيت. يا رب الوصفة تكون عجبتكم، بحبكم جدا، ما تنسوش بقى اللايك الدعم بتاعي. باي باي.